تفسير رؤية الدجاجة البيضاء في منام الرجل الأعزب. عند رؤية الرجل الأعزب للدجاجة البيضاء، فإنه إذا رأى أنه يشتري دجاجة بيضاء فإنه يدل على أنه سيتزوج امرأة طيبة حسناء. فإن رأى أنه يذبحها فإنه سيتزوج مبكرا. فإن رأى الأعزب أنه اشترى دجاجة بيضاء مع فراخها، فإن هذه الرؤية تدل على أنه سيتزوج امرأة مطلقة لها أبناء وأنه سيتوافق مع أبنائها. أما رؤية الدجاجة البيضاء في منام الرجل المتزوج، عند رؤية الدجاجة البيضاء في منام الرجل المتزوج فإنه ترمز إلى زوجته الطيبة، كما يدل بيضها على رزقها وفراخها على أبنائها. فالدجاجة البيضاء رزق ويحمد شراؤها، فالدجاج الأبيض وذبحه وأكله. فرؤية الدجاج الأبيض فهو رزق، وعند رؤية أكله أو ذبحه فإنها رؤية محمودة. تفسير رؤية المرأة المتزوجة للدجاج. عند رؤية المرأة المتزوجة للدجاج، مثلا أنها رأت أن زوجها اشترى دجاجة، فإنه يدل أن تكون دجاجة بيضاء، لأن الدجاج الأبيض محمود، فالدجاج الأسود رؤية غير جيدة. يختلف رؤية الدجاج من لون. إذا رأيت دجاجة بيضاء فهي رؤية محمودة، رؤية جيدة. أما رؤية دجاج أسود فهي رؤية غير جيدة. تفسير رؤية المرأة المتزوجة للدجاج. عند رؤية المرأة المتزوجة للدجاج الأبيض أن زوجها اشترى دجاجة بيضاء، فإنه يدل على خبر جيد وإمكانية حدوث الحمل قريبا وفرج قريب. فإن رأت كثرة الدجاج الأبيض يدل على بنات ووفرة رزق، أي أنها ستحصل على بنت، أي أن عندهم سيحصلون على أبناء ووفرة رزق. كثرة الدجاج يعني كثرة رزق. رؤية الدجاج يفقس فراخها. عند رؤية الدجاجة يفقس فراخها في المنام يدل على رزق ووفرة. فرؤية الدجاج الأبيض يدل على إنجاب بنت، والبيض يدل عدده على أسابيع بقية للحصول على الحمل. فإن رأت الحامل تعد دجاج أبيض يدل على فرح قريب وسرور. الطعام دجاج أبيض. عند رؤية أنك تأكل دجاجا أبيض أو تعد دجاج أبيض يدل على مسرات وفرحة وخير، فإنه رؤية محمودة. ففي منام العزباء، عند رؤية بنت عزباء دجاج أبيض، عند رؤيتها لدجاجة بيضاء في المنام يدلها بشارة وخير طيب وفرح قريب لهذه البنت للرأية. فالدجاج الأبيض كثير ورؤية في المنام رؤية محمودة. عند رؤية دجاج كثير ورؤيته تدل على خير. أما رؤية دجاج ميت في المنام فهي عكس الرؤية الأولانية. فرؤية دجاج ميت في المنام بالنسبة للرائي يدل على فشل شيء ما يريد قيام به الرائي، أو حدوث شيء ما، أو يريد الوصول إلى شيء ما، فإنه سيقوم عكس الذي أراده. فرؤية دجاج ميت في الحلم يدل على عدم حصول الشيء الذي يتمناه الرائي، أو فشل في الشيء الذي يريد قيام به. فالدجاج رؤية محمودة طالما لونه أبيض. فالدجاج عند رؤية أعداد كثرة دجاج أبيض حسب عدده يدل على الأبناء، عدد الأبناء. وعند رؤيته للحامل فيدل على الأسابيع المتبقية لها ليحدث الحمل أو للإنجاب. أما للأعزب فحصوله على مرأة طيبة وجيدة وحسنة. عند رؤية كذلك للأعزب كذلك عند رؤية دجاجة بيضاء فهو يدل على حدوث زواج له، يعني سيتزوج قريبا. أما بالنسبة للمتزوج عند رؤيته للدجاجة البيضاء فإنه يدل على أن زوجته امرأة جيدة وامرأة طيبة، وأنها حسنة الخلق.
فإن رأت البنت العزباء عند رؤية البنت العزباء للدجاجة البيضاء فهي بشارة وخير وخبر جيد. فالدجاج الأسود عند رؤيته للمرأة المتزوجة أو الأعزب أو البنت العزباء فهي رؤية غير محمودة. فرؤية الدجاج الأسود يدل على حدوث شيء غير جيد أو حصول كارثة أو فشل في الشيء المراد به أو الشيء الذي يتمناه الرائي. فالدجاج الأبيض محمود والدجاج الأسود رؤيته غير محمود، ويدل على فقدان بالنسبة للمتزوج عند رؤيتها لدجاجة سوداء فهو فقدان لجنينها. هذا هو تفسير.